Sur le كاين بزاف ناس تنادي بعودة ما يسمى لو سانديك ديموبل ولا كونسيرجوري، مي هنا اختفت يعني مع الوقت. هل انتم طالبوا كذلك بلو روتور دو سانديك ديموبل اي دو لا كونسيرجوري؟ مي نو سوم اوبليجي دو فير لو سانديك، ولا انا مشيت على القانون القديم. دونك جي اون اسامبلي جينيرال، والاسامبلي جينيرال هذيك راح تعين ان ادمينستراتور، تعين ان بيرو، وهذاك لو بيرو يدوفيان لو سانديك. اي لو سانديك لا ولا ليتا، il faut pas que l'État يكون فاهم. سبحان الله العظيم، انا ادمينستراتور بداو تعطيو لهم لي زاغريمون، تحسبهم عليك في يدك، ما كاش بزاف. يا با دادمينستراتور، il faut créer des administrateurs، نعطيو لهم دي زاغريمون، باسكو كي رايحين نروحوا حنا بعد عامين طبعا يقعدوا هذوك الشبان. كنا عندنا مشروع كبير بالنسبه للعامين، لمده عامين راح ناخذوا تحت جناحنا هاد لي جون اللي يخرجوا من لا فورماسيون بروفيسيونيل. لو كان ديروا نتوما انكيت اون ايميسيون وتشوفوا وين يروحوا هاد لي جون كاملين يروحوا للشيره. جوستومون مدام، نلحقوا لشركات التسيير الملكيات العقاريه ومن بينها الملكيات المشتركه. هل تظنوا انه كاين شركات بما فيه الكفايه لتسيير مئات الالاف من العمارات؟ على بالنا بلي لو بارك ايموبيليي، وانت مقبله يعني فرقتي كاين لو بارك اونسيان وكاين لو بارك نوفو. اكزاكتومون. يعني هل كاين بما فيه الكفايه من هذه الشركات وعندها لو سافوار فير ليكسبيرتيز؟ لانه مش من السهل انك تسير عماره، الامن، النظافه، الاناره الى اخره. هل كاين الشركات بما فيه الكفايه؟ ما كاش بزاف، قلت لك تحسبهم عليك في يدك. علاش حبينا حنايا هاد لي جون اللي يخرجوا من المدارس؟ هو ديجا في لاباز عنده اون فورماسيون الكتريسيان، بلومبيي، تيراسمون، لي زيسباس فير ما عندناش لي زيسباس فير. لو كان ما تجيبش شويه وتسقي، ما نعرفوش لاغوزاج وغوت غوت، انا نعلموا فيهم لاغوزاج وغوت غوت. هذا المشروع تاعكم، احكي لنا على المشروع. قلتي انه كاين مشروع لتكوين شباب من باش يديروا شركات. لا فورماسيون بروفيسيونيل، فوالا لا فورماسيون بروفيسيونيل، التكوين المهني. فين يخرجوا ويروحوا للشارع؟ حنايا جزائريين نحبوا بلادنا هكذا، ما نحبوش الشر لبلادنا. فين نقعدوا يدينا مربعين سنتين ونلتهاو غير بلو بروبريتير ولا سولوي كي دون نو باتيمون. جو بروفيت نغتنم الفرصه باش ندي هاد الشبيبه هادوما نعطي لهم اون فورماسيون سور لو تا. راهو ديجا عنده اون فورماسيون. وين ما عندناش فورماسيون في الجزائر؟ وقلت للوزاره، تكلمت مع وحده ما شاء الله بها، قلت لها يفو دريسي، يفو كي اون فورماسيون تاع لي زيسباس فير ما عندناش. Comment les plantes et tout ça, il faut leur apprendre. Un paysagiste, pas au sens architecte du terme. Un jeune paysagiste qui puisse. ما نقولولوش جاردينيير خويا، نقولوا سبيسياليست تاع لي زيسباس فير. هيا خلاص. Les ascenseurs, on a besoin. Alors imaginez un peu, dans toute l'Algérie, il y a des centres de formation professionnelle. Imaginez que ces jeunes يخرجوا et les promoteurs ils s'engagent. ماشي بسيف عليك، ولا كان عندك الوطنيه شويه في قلبك وتغير على بلادك انت هل لقيتوا تجاوب مع المراقبين العقاريين؟ المقاري شوف، انا الناس كامل اللي تلاقيت بهم، شوف هذوك اللي يخدموا البريفي هذوك يعني كاين فرق ما بيناتنا وبينهما. مانيش نقول باللي الناس هذوما ما يستاهلوش يحلوا المشاكل تاعهم، بصح حنايا رانا في الكوتي سوسيال. دونك ميم هما يصيبوهم هاد لي جون غدوه غير غدا. لقيتوا تجاوب ولا لا مع المراقبين العقاريين كي طرحتوا عليهم هذا الفكره؟ كاين مازال يحبوا بلادهم، اللي يخدموا في السوسيال، يقول لك انايا نصدم بلادي ندي لو جون هذاك pendant 2 ans je vais l'encadrer. C'est à la charge du promoteur? C'est à la charge du promoteur, bien sûr. هاد لي جون هادوما نعطيوهم صرفه pendant les 2 ans، ما يقعدش ما يخدمش، الشغل كي اللي راهو يخدم نعطيو لهم صرفه من عندنا، باسكو 300000 ما يكفيوناش سقم السطاح. الوغ هاد لي جون هادوما on fait appel à eux. Moi je serais très contente. D'ailleurs je vous cache pas، قلت لي بدعوات سيرت علينا راني ندير مراسله للرئيس الجمهوريه باش نقولوا يا سيدي الرئيس خليونا نقوموا ببلادنا، ولا الحوم تاعنا والمحيط تاعنا يقعد كل يوم موسخ. تعرف باطمه مقيه نتايا في الجزائر، روح للشمانب ولا روح لباب الواد ولا الوسخ ونسخ بزاف علينا، ما كناش هكذا زمان. On n'était pas comme ça. Il faut qu'on redevienne des Algériens propres. Alger la blanche. تطلع في الدروج ما عندك ما عندك. هذا اللي نعاود نولي بك باش ما نروحوش هضرات يا غوش على المشروع تاعكم. قلتي تفورميوهم وتبعثوهم الى شركات
متخصصه مثلا في صيانه المصاعد تاع لي زاسونسور، في صيانه لي باركينغ الى اخره. المشروع هذايا وقتاش تكملوه ولا وقتاش رانا صبح لله بدينا المشوار، رانا نستناو في الوزاره يعيطوا لنا اون في هاد كامل la représentation de tous les ministères concernés, la formation professionnelle, la solidarité, la justice، حسن كامل les concernés باش نخرجوا النصوص اللي راح تسمح لنا. مثلا انا يا بروموتور سي جو مونجاج اجيري عامين وانا نسير في هاد لي جون هادوما ونسير ندير تسيير في الترقيه العقاريه. il faut que je m'engage par écrit، je m'engage vis-à-vis du gouvernement باسكو مسؤوليه كبيره. انت قلت لي عامين في القانون، بصح انا نغتنم الفرصه تحب بلادي تسلي، ما نخليش لي جون ضايعين في الزنق. لا مدام واحد ما يسالك ربما سؤال اخير في 30 ثانيه، واش هو مستقبل الملكيه المشتركه على حسب الواقع؟ انا نظن باللي الدوله لازم لها تتنازل على هاد كل المساعدات اللي راهي دير فيها، تسمح الترقاوي العقاري هكذا وندي ترقاوي عقاري يروح plutôt vers le privé où ils deviennent propriétaires de leurs biens et on travaille sur la promotion immobilière خاصة. ولكن بالنسبة للطبقات يعني نحملوهم مسؤولية، نحملوا الملاك المسؤولية المشتركة. لا بسيط عليهم كي نخرجوا من هذا القانون هذايا، كي نخرجوا من هذه النصوص لابد أن يتبع واش كاين في le règlement de copropriété. Si l'émission vous a plu, n'oubliez pas de commenter l'émission au travers de notre page Facebook, aussi de vous abonner sur notre chaîne YouTube ou de nous suivre sur notre site internet www.acaracom.com. On vous attend.